السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة بدي أرجيكم شلون نسوي المغربية. هي عبارة عن مفتول مع دجاج، فهي شغلة كتير ما بدها شي، مثل ما هلا حأرجيكم خطوة خطوة. بدكم الدجاجات تسلقوهن، تحطوا لهم البهارات تبعاتهم، فلفل، ملح، قرفة، كركم، هيل، كمان كمون وكراوية مثلا، ورق غار، هدول بتحطوهم مع بعضهم. فشو بنساوي؟ أول شي بنغلي المية تبع الدجاجات حتى نجيب زفرتهم، ونبدل المية نغليها المية ونحط لها البهارات تبعاتها ونغطي عليها لشي ساعة زمان لحتى يستوي الدجاجات. بدكم طنجات البخار بصير أسرع، شي بحوالي نص ساعة. شايفين شلون؟ بعدين شو بنساوي؟ بنحط بقى معلقتين أو 3 معالق كبار رب البندورة ونخليها تتعقد منيح المرقة. بالوقت هاد بنقلي بصلتين مفرومات، بنحط لهم جزر، كمان قطع جزر بنقليها بالزيت وسمنة أو زبدة. بعدين بنضيفهم للأكلة وبنخليها تتعقد وتسمك وتصير طيبة. بندوقها، بنحط لها ملح وحط لها ملح حسب الرغبة طبعا. وبعدين بعد ما بندوقها وبنظبطها بنحط لها حمص مسلوق جاهز، يعني بالعلب بيجي هذا، بنقيم المية تبعه وبنحطه وبنضيفه للأكلة. شايفين شلون؟ هلا تستوي الأكلة بنجيب المفتول بنحطه بزبدة وزيت، شي معلقة زبدة وزيت، بنحطهم على النار وسط، بنحمصهم شي 5 دقايق. بعدين بنحط كاستين مي، فهي عيارة هي كاسة مفتول لكاستين مي، ومسكر عليه نغطيه عليها، بنحطها على النار دون الوسط لشي حوالي 3 ساعة. بعدين نطفي النار ونخليها مغطاية لحتى يمصوا المفتول، يمص كل الميات وبيستوي. فبهالحالة هي صار جاهز المفتول، وعنا الدجاجات مستويين والمرقة تبعهم مستوية. نسكبهم هلا بصحن تقديم وبناكلهم وبناكل اصابعنا وراهم. ان شاء الله تجربوهم بينكم وتعجبكم، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.